Hi learners! Today we're going to learn how to count in English. اليوم غادي نتعلموا كيفاش نحسبوا from 1 to 20 in English. غادي نتعلموا كيفاش نحسبوا من 1 ل 20 باللغة الإنجليزية. So let's get started. 1 واحد 2 جوج 3 ثلاثة 4 أربعة 5 خمسة 6 ستة 7 سبعة 8 8 9 تسعود 10 عشرة 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 ولا كنقولوا 20